بالتسديد البعيد من اول attempt له جاد خليل بيقطع الطابة، بتوصل لوائل عرقجي يلي بيسجل كمان. وائل اذا هو اللي عم يسجل.